وبركاته. هذا حقي كل جديد مشاهدة ممتعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عزوز أو كيف عزوز. حلقة جديدة من سلايم الحلقة الرابعة. طبعا هذه المرحلة العاشرة هنا وقفنا، فإن شاء الله اوكي وات شباب، اهدى بدايتنا كذا. لا ايوه يلا ها يب. اوكي كملنا. اوكي هاي بقى عدينا هذه المرحلة. شيء جميل حلو جميل. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. أنا بعدي بس يوم مرحلتين إن شاء الله. أصعب مرحلة اللي هي 11 واحدة في 10. الحلقة الجاية خاصة إن شاء الله، خاصة المرحلة 11 صعبة جدا. صعبة لدرجة ما تتصورونها، يعني صعبة يعني ها صعبة كي صعبة جدا والله. يعني في ناس أنا ما قدرت أعدي 10 هاي هنا صار علي الصلاة علي يا سلام. في نهاية الحلقة لا تنسون لايك وسبسكرايب. الحين أنا بروح على البحرين. لا تنسون تعملوا سبسكرايب لايك وكومنت إذا تبوني أنزل حلقة 11 ولا أنزل ألعاب ثانية. ونشوفكم إن شاء الله بكرة وبعد بكرة.